الفاريز قريب من نادي برشلونه، اصابه نيمار، واخبار من فابريزو رومانو. خليك معي للاخير. اخبار جميله لجماهير نادي برشلونه. حسب الموثوق سيزار يقول ان الفاريز يضع برشلونه الاولويه الاولى بالنسبه له، واللاعب بالفعل اتفق مع برشلونه على تفاصيل العقد. برشلونه يجهز عرض رسمي لاتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد يريد اللاعب 150 مليون. ارسنال وباريس سان جيرمان يراقبون المشهد. برشلونه يجهز مبلغ 100 مليون لنادي اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد يبي مبلغ اعلى. حاليا نادي برشلونه ضامن ان الفاريز يبي نادي برشلونه وتم الاتفاق معه. الخبر هذا ما هوش رسمي 100%، لكن قلت ضروري نتداول معاكم ان نادي برشلونه عرض على اتلتيكو مدريد 70 مليون زائد فيران توريس، لكن اتلتيكو مدريد رفض العرض. عاجل ورسميا حفل البالندور حيكون يوم 26 اكتوبر، والحفل حيكون في لندن. فابريزو رومانو يطمن جماهير نادي برشلونه بان الفاريز مصر على الانتقال الى نادي برشلونه. يقول فابريزو رومانو ان جوليان الفاريز كان واضحا تماما مع اتلتيكو مدريد، قال اريد الرحيل عن النادي والانتقال الى نادي برشلونه. زيد بشرك يا برشلوني ان فابريزو رومانو قال صفقه جوردون والفاريز لا يعني نهايه سوق نادي برشلونه. برشلونه ينوي العمل على عده صفقات اخرى في السوق، يعني برشلونه مش مكتفين بصفقتين بس، ما زال تسمع هير وي جو لنادي برشلونه. ذلك فابريزو رومانو يقول ان راشفورد لم يفهم موقفه الى الان بعد صفقه جوردون. ماركوس راشفورد ينتظر قرار نادي برشلونه في الايام القادمه، يعني احتمال ماركوس راشفورد يتنازل عليه هانز فليك ويطلع من نادي برشلونه. حاليا الحرب بين اتلتيكو مدريد ونادي برشلونه علشان جوليان الفاريز. هل حينجح نادي برشلونه في ضم جوليان الفاريز، او اتلتيكو مدريد يمنع الفاريز من الانتقال الى نادي برشلونه؟ حنشوفه في الايام القادمه شنو حيصير. برشلونه خاشب قوه واندفاع. رسميا اللاعب المنحوس نيمار غيابه عن الملاعب لمده اسبوعين او 3 اسابيع. ليتها تمت على هيك وبس. حسب صحيفه الاي اس بي ان البرازيليه تقول ان نيمار قد يتم استبعاده من قائمه البرازيل. بعد تقييم نيمار يوم 12 يوليو، نيمار لو ما كان جاهز حيتم استبعاده من قائمه البرازيل رسميا. حسب الموثوق فابريزو رومانو، أليجري في مفاوضات مع نادي نابولي لتدريب الفريق للموسم القادم. هذه اخر الاخبار. ديما طيبين.